ولد شخصية كبيرة في مراكش. واه. باك شكون هو؟ هو الوزاني. شوف، انا بغيت نشوف، ماشي بغيت ما تقتبك. الا ما بغيتيش من حقك. انا بغيت نشوف غا contact واحد ديال الطوموبيل، بغيت غنشوف. هو هي كذاب، فهمتي؟ لا اختي، ما سوقكش يكون يكذب ولا لا. يكذب. الحق كذاب كذاب ولا هو. قولي، عاودي النداء ديالك، شو سماك الله؟ سميتي مهدي. مهدي. 29 عام. مهدي، قول لي شحال مهدي العمر ديالك؟ 29؟ 29. مهدي، 29 عام، ساكن في فين؟ في طنجه؟ ساكن في طنجة ومراكش. مراكشي، راه باين مراكشي من الهضرة ديالك، باين مراكشي بالنفس. الله يكبر بك. كاينش فيها المزاح. مهدي، 29 عام، ساكن في طنجه. اشنو تدير في الحياة ديالك؟ قلتي كتبيع طوموبيلات وانت ولد شخصية كبيرة في مراكش. واه. باك شكون هو؟ هو الوزاني؟ هو حميد الزاهي المغني. دخلنا عليك بالله. اقسم بالله. بلاتي نشوفو، ما عرفتوش بعد انا. حميد الزاهر كنسمع به. جدي حميد الزاهي اللي غنى لاله فاطمه. بلاتي، حميد الزاهر. عندك معايا 12، هادي 12 دقيقة، وهادي عاد قيمة، واش دقيقة ماليها قيمة؟ بلادنا فيهم ثقة، عندك معايا 12، هادي 12 دقيقة، هادي عاد قيمة، واش بلادنا فيهم. يا رب اجعل القبر ديالو روضة من رياض الجنة. راه لا فين ترحموا عليه، الله يرحم لكم. يا رب اجعل القبر ديالو روضة من رياض الجنة. اللهم ربي تغمده بواسع رحمتك. اللهم يا ربي اجعله يعني مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. امين. حسن أولئك رفيقا. واش هذا هو اللي غنى لالا فاطمة؟ واه. هو هذا. هو اللي غنى مراكش سيدي كله فرح به. لا إله، هذا الأب ديالك؟ جدي، بوات الاب ديالي. ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ما طلقتيش عندنا السلوكية هو هو. لا، قسما بالله لا دخلتي اليوتيوب درتي شوف تيفي راه تلقى. انت كاتب الزاهر اي. تلقى واحد الفيديو تاع التكريم ديالو قديم، تلقاني انا صغير ديك الساعه. لا لا، هو ما نكذبش عليك الفقير. لا لا، كتشبه ليا صاحبي، تقول غا هو. ما كانش ليا، الله يرحمه. والاب ديالك ولدو ياك؟ الاب ديالك ولدو. كاينه في مراكش عمارتنا، كاينه في مراكش، كاينه عمارة الزاهر، تما فين عشت وفين كبرت، حدا بيتزا. الله يرحمه يا ربي. واخا السي المهدي، 24 عام، 29 عام، في طنجة حاليا، خدام في الطوموبيلات، ما عمرك ما تزوجتي، عازب؟ عازب. كتسمعني ياك؟ اه، واه. قول لي من الاخر، قول لي هذيك المراة اللي انت تتحلم بها وباغيها تعيش معاك، جيني من الاخر، كيفاش باغيها؟ انا بغيتها تكون ريفيه اصلا، تكون من الناظور ولا الحسيمه ولا النواحي ديال هاد، لحقاش هما واحد الناس كنت عرفت على وحده كانوا فهمتي معقولين، عندهم اغارس اغارس نيشان. انا باغي المراة اللي بغيت نتزوج بها تكون ذات الدين، اهم حاجة عندها هي الدين، وتكون عندها واحد الحق من الجمال ديالها، تكون دايرة الفولار، ما تخدمش، تجلس في الدار، ما يخصها حتى شي حاجه. انا مرتي ما تخدمش. مرتك ما بغيتيهاش تخدم؟ لا والو. انت قاد بها؟ قاد بها الحمد لله باذن الله تعالى. ايوا انت هو الراجل صراحه، الف وحده تمنك. وسميتو تكون الودود الوالد، تولد بزاف، تولد شي 5 ولا 4. ولكن الولادة بينك وبين اش تقولها لي انا؟ لا، حيت كاينه تطلع تقول لك ما بغيتش الولاد ولا شي حاجة، فهمتي؟ تكون شي وحده باغية عندها مسؤولية هي دار، تكون عندها حتى شي حاجة اخرى، تكون بغات تتزوج باش دير مشروع عائلي وتربي وليداتها ولا. ايوا. انت خاصك تحكم la zone. ضروري ديما الرجال هما اللي تيحكموا، اما العيالات حنا كنحترموهم وتنعطيوهم قدرهم والشأن ديالهم والقيمة ديالهم في هذه الدنيا راه كبيرة، ولكن اللي عليها عليها واللي ماشي عليها راه ماشي عليها. واخا وانت الحمد لله دابا ما بقاش فيك لا vice لا حتى شي vice. لا، سبحان الله العظيم، توصل لواحد l'âge كتبدل. هذاك الشيء كيمشي بحال قلتي العقلية كتزيد تتكبر، بحال قلتي العشرينات ماشي هي 30، 30 ماشي هي 40، يعني واحد الانسان تيدخل مرحلة. يعني بغيت نقول لك من الاخر، ما كتكمي ما كتشرب ما كتنفح ما كدير حتى حاجة. والو. جيني عام من الاخر. لا لا والو، ما كاين غير l'entraînement والصاله صافي. وانت هاد المرة غتهلا فيها ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله تعالى تعجبني وتكون عند حسن الظن ديالي وتكون عند حسن الظن ديالها ويكون الخير ان شاء الله. بلاتي نطلع واحد السيدة قالت لي بغيتو قطر ليا من عيني. ماشي طلعي 16 طوموبيله تتهزهم 16 ولا كتهبطهم لا لا لا، راه كاينين في الكراج. يلا اللي مهتمة بي تكتب لي مهتمة بي، اللي مهتمة بي تكتب لي مهتمة بي. اجي دابا l'appartement ديالك، تقدر تورينا l'appartement ديالك؟ l'appartement ديالي دابا؟ باش انا خليني، باش انا واخا توريني غير البيت باش نشوف مول هاد 16 طوموبيله واش بصح عنده 16 طوموبيله ولا غاداوي معانا. بغيت نشوف داك البيت. لا. اسمح لي الصالون، ولا ورينا الصالون، ولا وريني شي بياسه كتبين، ولا وريني ال contact. ما كنتش علاش بغيت نوريك البيت السي الفخر. اعطيني ال contact واحد ديال الطوموبيل، انت عندك 16. عطيني سبب واحد علاش نقدر نوريك ممتلكاتي، واش ما تقتيش بيا؟ لا، كلك ثقة. نعم سيدي، انا بغيت غير contact واحد، ماشي من اجل الثقة، اجل انا باغي نشوف، انا بغيت نشوف، ماشي ما تقتش بك. الا ما بغيتيش من حقك. انا بغيت نشوف غير contact واحد ديال الطوموبيل، بغيت غير نشوف. اسمح لي وصافي ما نقدرش. نحترمك، احتراماتي لك، وماشي ما تيقش. والله سيدي، والله شوف، والله سيدي انت كلك ثقة، فهمنا؟ انا ما شوف غير هو، انا راه متيق فيك، كاينش فالمزح. يلا اللي مهتمة بيه. السلام عليكم. اختي كاميرا ديالك. واحد السؤال، قال خصو ريفيه. اييه. بحق هو هي كذاب، فهمتي؟ لا اختي، ما سوقكش يكون يكذب ولا لا يكون الحق كذاب كذاب، ودا هو راجل مراته ما يبغيش يشوفوها له في التيك توك اصلا. هبطي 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 هبطي. انت دابا هاد المرة شتي انت غنبلوكي.